ودوارة دوارة، ايه دنيا دوارة، وسافر حبيبي الغالي وانقطعت اخباره. السلام عليكم. انقطعت. علاوي الورد، امرني حبيبي، شلونك؟ ليش هيك اموري ليش؟ شكو؟ انا فد يوم مقصر وياك؟ لا. مو نطيتك من شعر صدره حتى تكمل لحيتك؟ صح، هاي هاك شوف. هيك توقف وياي انت، هيك تسوي بيه؟ شنو صاير؟ شبيك شكو؟ هذني كل شيء ماكو، مو اخذت من عندك؟ ايه؟ ماكو كل شيء ماكو، هذا مو الفيلم مال نبيل عبيد على اساس؟ اقول لك علاوي لا تسويهن وياي، هو انا منو عندي بالدنيا بس حميد وسعيد. ذولا منو؟ حميد اخويا وسعيد بشوفتك من اول يوم التقينا والله العظيم. وانت شغلته؟ شغلته. اي وش طلع لك؟ بشرني. طلع واحد لابس فانيله ودا يركض بالشارع. وبعدين طلقت سيارة بيضة؟ اي عافية. وهو عافى وركض كل سرعته. صح. اي علاوي دفسترها شوية، شغل عقلك، وهذا راكض على نبيل عبيد، ايش بيك؟ انا مالي علاقة، انا اريد لو نبيل عبيد لو فلوسي. اقول لك علاوي لا تصيح علي يا خوشي، شنو الفلوس؟ هي وسخ دنيا. وقف دقيقة. جيبهن يلا جيبهن. علاوي بس والله يعني تخرب صداقتنا، انا اعطيك اياها، انا ما عندي مشكلة. هسه عوف نبيل عبيد، هذا مو على اساس ما انه جوكر. اقول لك علاوي هو انا منو عندي بالدنيا؟ بس هناء ورجاء. منو ذولا؟ هناء اختي ورجاء اخوي حبيبي. علاوي بعد لا تشكك بي خوش. انت شغلته؟ اي شغلته. وش طلع؟ قصة حياة حاتم الطائي. وانا قايل لك الفيلم مال منو؟ مال نجوى كرم. اي علاوي دي شغل عقلك شوية، فسرها. منو ابو الكرم؟ حاتم الطائي ابو الكرم، ايش بيك؟ انا مالي علاقة، لو تعطيني نجوى كرم لو تعطيني فلوسي. اقول لك علاوي لا تصيح علي، هي شنو الفلوس؟ غير وسخ دنيا. وقف دقيقة. بس والله تخرب صداقتنا، انا على مودك يعني، غير انت صديقي واحبك. لا بالله. زين okay، هذه مو على اساس نادي الجندي؟ اقول لك علاوي هو انا من عندي بالدنيا بس نعمه ورحمة. منو ذول النوب؟ نعمه امي ورحمة لوالديك. علاوي لا تصيح علي لان انا كل شيء احبك واحترمك خوش. شغلته انت؟ شغلته. اي وش طلع؟ طلعت ارض مال معركة، وصواريخ قنابل وصواريخ وقنابل. اها، طلع لك جندي؟ لا ما طلع. اقول لك علاوي بس شغل عقلك شوية، هو جندي ابو ناديه ما طلع لك، تريد ناديه نفسها تطلع لك، شبيك؟ بس فكر شوية. هسه انا مالي علاقة، اعطيني فلوسي. اقول لك علاوي لا تصيح علي خوش. لا اصيح. هي شنو الفلوس؟ غير وسخ دنيا. اوقف دقيقة خل اعطيك اياهن. مو طولت شوية؟ مو ضامن جوا يا علاوي، ايش بيك؟ جيبهن. يا هل جاي يلعب علي يعني؟ تونس، استمتع، عيش. هاي غير وجبة؟ اتألق. هذا الهام المدفعي. اقول لك علاوي هو كل الهام الهام، ايش بيك؟ فكر شوي، استوعب. الهام شاهين. هسه راح اروح اشغل السيدي، تطلع لي معركة، ارجع اقول لك كانت معركة، تقول لي شفت المدفع، اقول لك لا، تقول لي طبعا اذا انت المدفع ما شفته. اقول لك علاوي تعال تعال، ترى هذا حكي والله العظيم. لا صيح علاوي، هي شنو الفلوس؟ غير وسخ دنيا. والله العظيم لو ما رايح اعطيك اياهن.